السلام عليكم ورحمة الله. حساب التكامل. أولا، احسب تكامل إي يساوي التكامل من 1 إلى 2 ل2 على 4 زائد تي مربع دي تي. ثانيا، استنتج قيمة التكامل جي يساوي التكامل من لوغاريتم نيبيريان ل2 إلى لوغاريتم نيبيريان ل5 ل اكسبونونسيال إكس على 3 زائد اكسبونونسيال إكس بين قوسين مضروب في جذر مربع اكسبونونسيال إكس ناقص 1 دي إكس. ضع تي يساوي جذر مربع اكسبونونسيال إكس ناقص 1. هاد السؤال هذا أو هاد التمرين هذا كان معطى في إحدى دورات امتحانات البكالوريا دورة يونيو 1999 الشعب التقنية الصناعية أكاديمية أكادير. نبدأ على بركة الله في حساب التكامل إي. إي يساوي تكامل من 1 إلى 2 ل2 على 4 زائد تي أس 2 دي تي. إي يساوي، سأكتب التكامل إي على الشكل التالي: تكامل من 1 إلى 2 ل2 على، أعمل ب4، أعمل هنا ب4 ستعطيني 2 على 4 في 1 زائد تي أس 2 على 4 دي تي تساوي تكامل من 1 إلى 2 ل2 على 4 في تي أس 2 على 4. سأكتب الكل، هذا التعبير كله على شكل مربع، يعني تي على 2 الكل بين قوسين، الكل بين قوسين أس 2 يساوي، أختزل ب2 من البسط هنا ومن المقام هنا، سيصبح لدي يساوي التكامل من 1 إلى 2 ل1 على 2 على 1 زائد تي على 2 بين قوسين مربع. إذن غادي نعمل تغيير المتغير. سأضع تي على 2 تساوي U، تي على 2 تساوي U. إذن دي U تساوي 1 على 2 دي تي، وبالتالي دي تي تساوي 2 دي يو تساوي 1 في دي تي، جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. إذا دي تي تساوي 2 دي يو. الآن غيرت المتغير، إذا سأغير كذلك المحدات، محدات التكامل. إذا كانت تي يساوي 1 فإن U يساوي 1 على 2. إذا كانت تي يساوي 2 فإن U يساوي 2 على 2 يساوي 1. إذن التكامل إي يساوي التكامل من، أصبح عندي الآن المتغير هو U كما تلاحظون، هو U. إذن قلنا U يساوي 1 على 2، U يساوي 1 المحد السفلي 1 على 2 والمحد العلوي للتكامل هو 1. إذن إي يساوي التكامل من 1 على 2 إلى 1 ل 1 على 2 على 1 زائد U أس 2 في دي تي. الدي تي هي 2 دي يو، أعوضها من هنا. إذن تعطيني تساوي التكامل من 1 على 2 إلى 1 دي يو على 1 على يو أس 2. اختزلت ب2 من هنا ومن هنا، وهذه راه صيغة معروفة، تكامل معروف، دي يو
تكامل دي يو على واحد زائد يو أس 2 هي أرك طونجونت يو بين المحدين واحد على 2 وواحد. تابع. إذا يو تساوي عفوا إي تساوي أرك طونجونت وعوض ب يو بواحد ستعطيني أرك طونجونت واحد ناقص أرك طونجونت وعوض يو بواحد على 2 ناقص أرك طونجونت واحد على 2. إذا إي تساوي، نعلم أن أرك طونجونت واحد هي بي على 4 ناقص أرك طونجونت واحد على 2، وهذه كتبقى كما هي. ننتقل إلى السؤال الثاني لاستنتاج حساب التكامل جي. جي يساوي تكامل من اللوغاريتم نيبيريان ل2 إلى اللوغاريتم نيبيريان ل5 لإكسبونونسيال إكس على 3 زائد إكسبونونسيال إكس بين قوسين مضروبة في جذر مربع إكسبونونسيال إكس ناقص واحد دي إكس. كما قيل في بداية التمرين أو في الإشارة المعطاة في بداية التمرين، سنضع تي تساوي جذر مربع إكسبونونسيال إكس ناقص واحد. إذن أرفع الطرف الأول إلى المربع والطرف الثاني إلى المربع. إذا سأحصل على تي أس 2 تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص واحد، ومنه إكسبونونسيال إكس تساوي، أحول هذا الناقص واحد للطرف الأيسر، سيصبح عندي إكسبونونسيال إكس تساوي تي أس 2 زائد واحد، أي أن إكس أدخل لوغاريتم نيبيريان هنا وأدخل لوغاريتم نيبيريان هنا، أو أركب بطريقة صحيحة، أركب اللوغاريتم نيبيريان هنا وهنا. إذا ستعطيني إكس تساوي لوغ نيبيريان لتي أس 2 زائد واحد. ومن هذه يمكن لي نستنتج بإضافة 3 إلى الطرف الأول والطرف الثاني، ستعطيني 3 زائد إكسبونونسيال إكس تساوي تي أس 2 زائد واحد زائد 3 هي تي أس 2 زائد 4. ومن خلال هذه أقوم باشتقاق الطرف الأول والطرف الثاني، أحصل على دي إكس تساوي لوغ نيبيريان لتي أس 2 زائد واحد اشتقاق يو بريم على يو 2 تي على تي أس 2 زائد واحد دي تي. بما أنني غيرت المتغير من إكس إلى تي، كذلك سأغير المحدات من إكس كذلك إلى تي. إذا كان إكس تساوي لوغ نيبيريان ل2، فإن تي من هنا تساوي جذر مربع إكسبونونسيال لوغ نيبيريان ل2 هي 2 ناقص واحد هي واحد، إذا غتعطيني جذر مربع واحد هي واحد. إذا كان إكس تساوي لوغ نيبيريان ل5 أعوض كذلك هنا، إذا تي تساوي جذر مربع إكسبونونسيال لوغاريتم نيبيريان ل5 هي 5 ناقص واحد هي 4، جذر مربع 4 هي 2. إذا جي يساوي التكامل من واحد إلى 2 ل إكسبونونسيال إكس هي تي أس 2 زائد واحد، إذا سأعوضها بالتي أس 2 زائد واحد على 3 زائد إكسبونونسيال إكس. 3 زائد إكسبونونسيال إكس قلت هي تي أس 2 زائد 4 أو 4 زائد تي أس 2، لأن الجمع تبادلي. هاهي في جذر مربع إكسبونونسيال إكس ناقص واحد، جذر مربع إكسبونونسيال إكس ناقص واحد هي تي.
إذن في تي دي تي عفوا دي إكس. دي إكس هي 2 تي على تي أس 2 زائد 1 دي تي. عوضت الدي إكس ب 2 تي على تي أس 2 زائد 1 دي تي. أبدأ بالاختزال الآن. أختزل بالتي أس 2 زائد 1 من البسط ومن المقام، لأن التي أس 2 زائد 1 غير منعدم كيفما يكون التي. أختزل وأختزل بالتي من البسط هنا والمقام، حتى التي كذلك هو غير منعدم لا يساوي صفر، لأن التي ينتمي إلى المجال 1 2 والصفر لا ينتمي إلى المجال 1 2. إذن أختزل بالتي تي. سيصبح لدي جي يساوي التكامل من 1 إلى 2 على 4 زائد تي أس 2 دي تي. والتكامل من 1 إلى 2 ل2 على 4 زائد تي أس 2 دي تي راه هو إي، التكامل إي اللي حسبنا في السؤال الأول. إذن أخيرا جي يساوي بي على 4 ناقص أرك طونجونت 1 على 2. إذن بهذا أكون قد أنهيت هذا التمرين، والسلام عليكم ورحمة الله، وإلى تمرين آخر وفيديو آخر.